يابا اذا شفتوا ذولا لا حد يتقرب منهم لان ولا واحد حقيقي. هاليوم صارت بيا بالموصل، دير بالكم من هاي السالفة. شوف احكي وحيل يرجف بعده. هالي تشوفوه قدامكم على اساس سيارة وعطلانه، وعلى اساس ذولا واقفين يصلحوه. راح تشوف كل الواقفين هم عبارة عن لعابات ومو حقيقيين. هذا على اساس الطفل اللي وياهم، يعني اول ما تشوفهم تصدق ان ذولا حقيقة. كل هاي التمثيلية سويتها حتى اجيبك المجمع الرواد. حيلي راح. لا شلون اجيبك؟ تجي الموصل وما تقول لي. باقي المقطع لحد الان، تعال اشوفكم الملابس. تعالوا، تخيل هذا ب 15، ب 15. قبل كنت تشمر، هسه توقع. لازم نغير الطريقة حتى ما تتقلد. من تخسر شو تقول؟ Game over. لا حبيبي، continue، بلش. كل هالجمال وتلبسه بالاستقبال ب 15. القماصل مال المؤدبين. طبقه مخمليه المفروض اقول 20,000 بس. والبناطير اللي قبل لا اعرفها راح تقول عليها ليقرا. Full ليقرا ب 15، ب 15. الجينزات قسم كامل فوق ال 200 موديل، كل قطعه ب 15,000. وهوايه جينزات وبناطير وبجايم تتعبون. الحمد لله والشكر ما قلت ليقرا. باع الرقي والاخلاق والادب ب 15,000، نص سحاب. ايش قد بخيل لعد، السحاب ما كملته. هجمان السحاب بيوت. للاخير بغير مكان يا هجمان معود. بيوت عمي. لبس الاسمر احمر والتكمله عليكم. اللي يعرف الى خمس بديات من مجمع الرواد كتبوا لنا بالتعليقات. كل البديات هودي سحاب ياخه ب 15. القماصل هواي ايتمات، صور اتعب اني ثقيلات ما اقدر، ب 20,000. النفخ. النفخ، الشفط، المسح، كلهم موجودات. يا بعيني القياسات الخاصة لعبتي، تعال هاي 8 X، اغلب صورناه اغلب بيلي 8 X فوق ال 50 موديل كله قياس خاص. قسم الاثنين في واحد وال cute والمؤدبين بس ب 15. باوع الجمال، قسم كامل مسوي لك الونزو. انتظرك تشمرهن. حرامات هذا الشمره، بس هذا قسم كامل مسوي لك مال سكتشرات بس ب 10,000. اذا مو تسوي له هيك ويرجع كما كان لا تشتري حبيبي. هذا كله بدي تشوفه ب 10,000. الموديلات تخبل تجنن بس ب 10,000. بدي تشوفه هذا بس ب 15، البرة ب 30 و35، يمنا بس ب 15,000. ما شاء الله مساحة المجمع هو نص دونم. وينك؟ اي مو دا تكمل. والمفاجاه الوحيدين بالموصل فاتحين 24 ساعة، والافرع ببغداد منصور وزيونه 24 ساعة، وندللكم دلال. اليوم كنت بمجمع الرواد وفرعهم الثالث اللي صاير بالموصل بالزهور، بالضبط صاير بالفرع اللي جوا جولدن مول.